نابع ولا الهضرة هادي كاملة اللي غتقال دابا راه نابعة من الناس l'expérience ديالهم، هزها تهزك. okay، ما تبانش منغلق ولكن كون بين البينين، ديما سير في الوسط. مثلا par exemple كطيح في شي قسم اولا كطيح في شي team اللي فيه الدراري صغار، يعني الاعمار صغار، وكيكون داك، حيت اي حاجة تديرها تتولي ضدك وكتولي انت لي تشطب. كيسير. ال salaire ديالك كان كافي، صافي، ما تزيدش تشوف الخدمه، concentra مع Ausbildung. وسميتني القرش. Yo zusammen، wie geht es euch؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد. واخيرا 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 ريحت، عرفتي هاد الايامات الزرا الروين. oui، ندخلو نصلب الموضوع بعجاله. ان شاء الله la vidéo هادي غتكون غير discussion، donc غنناقشوا بعض المواضيع اللي عرف واحد الجدال كبير، اللي هي مجموعة من النقط اللي غنحاول نعالجهم في هاد la vidéo هادي من خلال التجربة ديالي في هاد 6 شهور هادي اللي دوزت انايا، داك l'expérience ديال الناس اللي déjà قدام هنا وال conclusion اللي خرج به. واي حاجة غنقولها هنايا هذا فقط الراي الشخصي ديالي، لا الزم به احد. اول حاجة غنبداو بها وهي الاندماج الثقافي والهويه. بزاف ديال الناس تنلاحظوا ملي تيجيو لهنايا كيحسب له انه الا رضى الغير راه غيفوز بواحد المكانة ولا بواحد المنصب ولا غادي يكسب واحد الاحترام وبزاف ديال الامور. فبالعكس، لا، بالعكس، الانسان ملي تيجي لهنايا وتيبقى يسمح في les principes ديالو كاع، دينية ولا اخلاقية ولا so، راه هادشي تي affecter عليه سلبيا في ال carrière ديالو. okay، donc الانسان ملي تيجي لهنايا، egal Ausbildung ولا Studium، كيكونوا بعض ال Aufgaben، كيكونوا بعض، خاصة ال Azubis، كنقصد هنا ال Azubis يعني ال Ausbildung، كيكون des chefs، كيكونوا الناس قراد عليه، donc هو كيكون هكا متدرب، كيخصو يكسب الاحترام والثقة ديال الناس، بزاف ديال الامور، كيخصو ي valider واحد 6 mois الاولين ديال Probezeit اللي هي الفترة ديال التجريب باش يضمن انه غيبقى هنايا، ما يلقاش مشاكل، وزيد عليها وزيد وزيد وزيد. donc صديقي ولا صديقاتي، ال respect اللي غادي تكسبو من خلال الاندماج حبذا لو يكون بواحد الطريقة اللي كما كنقولوا حنا هزات هزك. okay، ما تبانش منغلق ولكن كون بين البينين، ديما سير في الوسط، حاول تعايش مع الاجواء كما هما غاديين. حاجة اللي ما كتوافقش في المسائل الدينية ولا ال principes ديالك، nein، فهمتيني، كون höflich وخليك höflich وما عمرك تكون agressif، هكا باش كتحاول تكسب respect ديال اللي شافين ديال الناس اللي قراد عليك وبزاف ديال الامور هادي من جهه. من جهة اخرى respect مثلا هنا في الدول العالم الاول، راه ماشي المغرب وكذا بالحس الكابلو بهذا المعنى هذا، انما بالعمل المجد، حيت هنا تيامنوا غير بال hard work، فهمتيني، يعني في ohne Fleiß kein Preis، ديما كيقولوها. الحوايج اللي يقدر الانسان انه يثبت بهم راسو هنا في هذه البلاد، وهي منهم la langue، langage، خاصك تكون كتهضر مزيان، هذا شرط اساسي اساسي اساسي، هادشي ما غاديش يقول لك اي واحد. ثاني حاجه، ملي انت اخويا او اختي ما تتهلاش في راسك يعني شكليا، راه ما تسناش اصاحبي يعطوك respect، راه ما تسنى حتى شي واحد يعطيك respect. راه الا ما كنتيش انت مهلي في راسك، راه اصلا نتايا ما احترمتيش راسك باش الناس الاخرين يحترموك. يعني كون sportif، تحرك، تهلا في راسك، كون مزيان، ما تكمي، ما تشرب، عطية اتساع داكشي، راه كي respecter و الانسان على هاد المسائل هادو. ديما تكون ريحتك زوينه، يعني les parfums راه موجود، كلشي موجود. okay، باش تكسب الانسان، باش الانسان يكسب الاحترام ديالو، هادو كاملين كيلعبوا على هاد les côtés، كيلعبوا على les psychiques ديال الانسان. بحال مثلا فاش كنمشي انا شي لقاء ولا شي حاجه، اول حاجة كنديرها كنلعب على المظهر ديالي، يعني خاصني بعدا نكون داخل رابح، الضحك وديك البساله وذا، فهمتيني؟ هما ديالهم. بقى انت respectful اللي كيكون. او جاب لي ورقه. اه صافي، جبتي له ورقه. اه، جاب لي، خاصنا ليها باز. انا زوين. هذا راه حنا خوت، حنا ماشي ما تفهموهاش. لا لا صاحبي، لا. ديال الناس، بحال مثلا ملي كطيح في واحد القسم ولا واحد ال team اللي فيه المعدل ديال الاعمار صغار، يعني انا راه كتجي كتخدم معاه ولا كتقرا مع 16 عام، 17 عام، راه وراك عارف تبرهيج الطاع وكذا. انت خليك بعيد، انت جاي لهنا باش تخدم، بقى نيشان، حيت اي حاجة تديرها تتولي ضدك، كتولي انت عاطفي، انت ماشي respectful، انت بزاف، انت وانت وانت وانت. okay، اذا شوف، والله واخا تكون تطير مع الطيور، راه ديما كتبقى Ausländer. هاد الهضرة غنقولها لك نيشان. Also ثاني حاجه اللي هو النظام التعليمي والدراسي. بلا شك انه غادي تجي لهنا وغادي يجيك واحد ال choc بسيط في ال départ، mais مع الوقت كتولف. okay، علاش؟ حيت اصلا انت هنايا جاي تقرا في عالم دول العالم الاول، يعني واحد الدبلوم ان شاء الله ملي غتاخد داك الدبلوم راه تخدم فيه فين ما بغيتي، وهذاك الدبلوم راه عنده واحد الوزن. علاش خديتيها في المانيا؟ راه المانيا بلد كي classer في اي حاجة بغيتي، في اي مجال بغيتي، صناعي، اقتصادي، اللي هبات خاطرك. donc ما تسناش انه الطريقة تكون سهله. هي مزيان. علاش؟ الحوايج اللي تيساعدوا الانسان انهم هنا هو l'atmosphère اللي تيوفروها للانسان، بحال مثلا système scolaire ديالهم راه تيوفروا لك جميع الاشياء باش تقرا، plateforme الاستفادة من جميع الامور الحياتيه، بحال مثلا تخفيضات على اي حاجة باغي دير، des salles sport فابور، بزاف ديال الامور، بزاف ديال الامور. okay، بلا ما نهضروا على انا الحياه، داكشي ديال الماكلة شي بعيد، هذاك الشيء صافي ولا بعيد، ما كاين لاش نبقاو نهضروا في الماكلة رخيصة الماكلة غاليه. تجي هنايا راسو، شوف هنايا كلشي on point، سالينا. هنا تجي خاصك غير انت تخدم، تجي هنا وترخى. بلا شك اي واحد كيكون عارف انه Azubi او لا جا Ausbildung راه كيكون عنده واحد ال salaire ديالو، donc ما تزيدش تخمم ولا تبقى تقلب تقول راه ندير Teilzeitjob ولا ندير Minijob. مازال الا بغيتو نهضروا على هاد ال sujet ديال ال Minijob ولا Teilzeitjob كتبوا لي في ال commentaire. ما كيهمش، مازال تفكر في الخدمه. جيتي Azubi عندك واحد ال salaire ديالك كان كافيك، صافي، ما تزيدش تشوف الخدمه، concentra مع ال Ausbildung ديالك. وهادشي كانوا كيقولوا لينا ملي كنت في ال Krankenhaus، يقول لك هو ال salaire راه كافي، ما تزيدش اخويا تخدم، راه ما غاديش تلقى الوقت باش تقرا. و c'est vraiment que غير هذاك ال Azubi بوحدو، بلا ما نزيد نخدم مع Minijob ولا Teilzeitjob، كنت تنوحل ديال بصح، يعني ماشي تنوحل وانما الوقت الحد في القد، يلا فين تقول لي، يلا فين تنعس، يلا فين ت préparer، يلا فين تمشي تقرا وثاني تجي. okay، donc تجي لهنا حيد ديك الفكرة ديال نجي نخدم وكذا وتنسى الدبلوم. شو راك جاي لهنايا؟ الا جاي قرايه جاي قرايه، جاي Ausbildung جاي اخويا Ausbildung، نكمل نشد الدبلوم ديالي وخدم ورا نجمع في الفلوس. okay، تاش بزاف ديال الناس تيجيو لهنا باش ينساو راسهم وكيضيعوا راسهم. okay، والديك صيفطوك تقاتلوا معاك اخويا، ما okay، هذا ما كان. راه الحمد لله المغرب راه ما عندناش الحرب، راه خلينا الخير في بلادنا، راه كابرين في الخير، اللهم لك الحمد. Zum nächsten Punkt اللي هي اش؟ الاقامة او الجنسيه. اول حاجة الاقامة ما كتدفع ليها حتى كيقرب ال passeport ديالك انه يموت، يعني بواحد شهرين ولا شي حاجة بحال هكا تدفع الاقامة ديالك. okay، donc الاقامة ديما تجداد. حنا الحمد لله المغاربة ما تلقاوش مشكل في هذه المسائل هذه. okay، donc بخير. زيد على جنسيه، الجنسية كتكون من لا على 5 سنين، مرة على 4 سنين، مرة على 5 سنين. وبزاف ديال الامور تيعاونوا الانسان، بحال مثلا الا كان هو Studium كيقدر يدير الاعمال التطوعيه، كيقدر مثلا يدير ينخرط في انشطة وكذا. هي بحال هاد المسائل هادو كاملين تينفعوا. Okay، هاد المسائل كاملين كينفعوا باش تطلع ورقة ديالك فهمتيني، يزيدوا لك، يقولوا هذا الانسان كان كيدير الفعالية هادي وهادي وهادي وكينخرط هنا و actif وكذا، donc تيعاونوا هاد المسائل هادو. المواضيع اللي ما يمكنش ليا نتغافل عليها وهي الصحه. الصحة هو واحد الأمر اللي هنا ولا اللي بديهي، فهمتيني، كتكون عندك Krankenversicherung ديالك، ما غادي يضيع ليك ولو 1% من الحق ديالك. Okay، تخلص ال Versicherung ديالك من الشهر، تقطع عليك واحد la somme اللي قليله، اذا انت Azubi او Student كتقطع عليك واحد 25 اورو في الشهر، كي والو، كتحميك وتحمي بها راسك. Okay، بالنسبة لهذا الموضوع هذا، حاول الدراري، الناس اللي تيمشيو يلعبوا sport وكذا وكيتحركوا بزاف و actif، حاولوا ما تلعقوهاش ولا تجيكم شي اصابه خطيرة ولا شي حاجة لا قدر الله وانت باقي في ال Probezeit. بالنسبة للناس ديال ال Azubis، okay، هذه ماشي Student، Azubis، حاولوا بقاو safe تدوز ديك ال Probezeit ديالك، او ديك الساعة موت مع بنان، فهمتيني، ديك الساعة ما عندش الشيف ولا ال Arbeitgeber انه يجري عليك. Okay، هادي point ضروري ديرها في بالك، وما تبقاوش ديما Krankmeldung، Krankmeldung. Krankmeldung هي واحد بحال بغيتي تقول مثلا شي نهار ما لقاتليكش ولا صبحتي عيان، انت تبقى تتعمر Krankmeldung، كتقول لهم راني ما جايش، هي كتقطع عليك، ما تتقطعش لك من الخلصه، وانما كتخلصها لك ال Krankenkasse. صافي، كتريح مع راسك نهار ولا يومين ولا 3 ايام على حسب داكشي اللي كاين. حاولوا حتى هي ما تكثرش منها باش تفاليدي ال Probezeit ديالك. راه اهم step عندك هي تفاليدي ال Probezeit. اهم حاجة عندك ك Azubi هو ال Probezeit، يتفاليدا وتدوزو على خير باش تكمل لنا ال carrière ديالك ان شاء الله بدون ايتها مشكله. واخر جانب اللي النفس ديالي بغات تهضر فيه وهو الجانب الديني. احنا عارفين انه الجو هنايا غير على البلد العربي ديالنا، حيتاش بلد اجنبي، زيد عليها الصلوات كتكون في واحد المدة اللي قصيرة تقريبا، راهي الفجر كيكون تقريبا واحد 6، الظهور حتى العشاء كتكون من، اش نقول لك، كتكون من 12 وربع، 12 و50 حتى ل 6، صافي سالات الصلاة. Okay، donc كيكون داكشي متقارب. هنايا الانسان تيبقى يتغافل، تيبقى يجمع. الا كانت الايامات ديال ال Praxis راه كذا. الله يرحم الوالدين، انا هنايا ما تنعطيش الموعظه، وانما الانسان خاصو يرد البال. Okay، ما تخليش ال milieu ديالك يلهيك على الدين ديالك. كون strict، راه كيكونوا les pauses، بلاصة les pauses اخويا ما تمشي انت تبقى تضحك وتنشط وكذا. سير اخويا ديما السجادة ديالك، تيمم تيمم، غير تيمم وقضي غرض وصلي، وما تطيحش في الفخ ديال النهار ما صليتش والاخر ما صليتش، صافي مشات الصلاة. زيد عليها، حاولوا دراري كيكونوا في كل مدينة كتكون جامع نهار الجمعه، ما فيها باس الانسان يمشي يصلي الا ما كان عنده لا قرايه، ولا يمشي يصلي الصلاة ديالو. اش هكا كتخلي العلاقة ديالك الدين ديالك، انت ملي كيشوفونا الاجانب كنتعاملوا مع الدين هكا، راه تنربحوا ال respect ديالهم. راه ماشي تيتعاملوا معنا هما ب raciste، راه بالعكس اصاحبي. راه الانسان دابا هو مثلا هو كيشوفك انت كمسلم، هو عارف انه حرام عليك تشرب، حرام عليك تدخن، حرام عليك، ما نقول سيدي حرام عليك تشرب، حرام عليك الحلوف، حرام عليك بزاف ديال الامور، ولكن انت ما تديرش واحد الحاجة اللي هو هما راه عارفين وما عندهم idée على الدين ديالهم، ولكن انت تيشوفك ما تطبقش داكشي، راه automatiquement غيعرفك انت واحد الشخص اللي ماشي strict. راه هادي كتكمل شي. Okay، هضرنا قبيلة على la langue، هضرنا على الهندام ديال الانسان، دابا تنهضروا على العلاقة ديال الانسان مع la religion ديال la religieuse ديالو. Okay، راه هادشي راه مهم، راه مهم. راه ملي تيشوفوه هما، راه هذه هي العقلية ديالهم هما، ملي تيشوفوا واحد الانسان تيريسبكت واحد الحاجة و strict، يعني مثلا انت توصل لل Pause، كتكون شي Pause، كيشوف كتمشي تصلي، او لا مثلا الا كان عندك شي واحد من friends ديالك، يعني مفولويك ولا شي حاجه، كيشوفك مرة مرة تطلع شي حاجة ديال الدين وكذا، او لا تعتز بالدين ديالك. انا ما تنقولش كنكون متشدد، غير عطي القيمة لراسك والدين ديالك، حيت هادشي تيرفعك. فهمتيني؟ راه الله عز وجل ما يمكنش صاحبي يحطك في des situations اللي لا يرضى من الانسان ولا لاخيه، فهمتيني؟ ما يمكنش. راه الا كنتي كتعتز بالدين وكذا، راه ربي راه تيرفعك، كيخليك تبان بيناتهم. okay، الحوايج اخويا اللي ما خدامينش، داكشي اللي ما بلونش، اسمح لي، nein، das darf ich nicht. okay، einfach هذا مكان. و بالنسبة للحوايج اللي بادئين، انا حاولت في هذا الفيديو نطرق للمسائل اللي قليل اللي تيهضر عليهم الانسان. هذا الشيء بالمختصر المفيد، ما تنطولش على الانسان. هذا الشيء اللي كنقول لك في هذا الفيديو راه قليل فين غتسمعوه اخويا او اختي. هادشي عرفتو عليا من شحال هادي، من نهار اول فيديو. donc هادشي اللي اي حاجة سمعتيها في هذا الفيديو اخويا، رد ليها البال ووجد ليها، راه هادشي اللي غادي تجي وغادي تلقى. okay، داكشي ديال الماكلة واش غاليه، غلاء الاسعار، الجو تي dépressé كدا. اخويا ما ديالناش، ما تنامنوش حنا اصلا بال dépression او الجو gris. ومن بعد الا كنتي انت مقاد style de vie ديالك، الا كنتي انت مقاد style de vie ديالك، راه صاحبي راه ما عمرك كتحس بشي حاجة سميتها ال dépression. راه ديما الادرينالين عندك طالع في الدم، ديما الدوبامين عندك تا هو طالع، وفهمتيني، داكشي متوازن، والماكله ديالك نقيه، راه c'est normal ما تكون ديما في واحد الصحة اللي مزيانه وبعيد على stress وبعيد وبعيد وبعيد. وما ملي كتشوفهم هما انا صاحبي، ملي تيفيق بنادم اول حاجة كيكمي بنادم، يلا لعب معاك كره ولا لعب معاك ماتش كتلقاه تيشرب. او donc الدراري ردوا البال، ما تخليوش ال milieu ياثر لكم على الهوية ديالكم بهذا المعنى هذا. هادشي راه ضروري ضروري، وهذه بعدا كانت عندي هنايا في خاطري واني قلتها لكم دابا. okay، هذا ما كان وصافي. تنظن انه طرقت لجميع les points اللي كانوا خاصني نهضر عليهم. ما كرهتش la vidéo هادي تنتشر بصراحة الله، حيت علاش؟ كنشوف بنادم ما باغيش يفهم راسو، فهمتيني؟ تشوف بنادم، انا كنشوفوهم عرب هنايا، حنا اللي كاينين في لندن كنشوفو عرب تا تيديروا شي حوايج اصاحبي لا ترضاو من الدين اصاحبي، وتتحشم تقول لبنادم صاحبي مسلم، والله حتى كتحشم. واو، ما تيشوفوا عربي تيدير شي خدمة صاحبي، راه وهذاك راه داك مسلم، داك مسلم، هذاك داك المسلم، ماشي حشومه دي. المهم الله يهدي ما خلق، وهذا ما كان. انا هنايا عاوتاني انا عاودها، ما تنعطيش الموعظه، انا هنايا تنحل الانسان عينيه، même si الناس اللي عايشين في الالمان تتشوفني اخويا، حاول تقاد حياتك، راه جاي الالمان، جاي في mission، ما جايش تلعب، تجي هنايا mission خاصك تكملها، وديك الساعة الا بغيتي تهبط لبلادك هبط تخدم شي projet ديالك ولا شي حاجه، بغيتي تكمل، بغيتي ديك الساعة النبي عليه السلام. عندك واحد 5 سنين ديالك هنايا تقاتل فيها، عطي فيها ال maximum ديالك، نطور من راسك. راه في هاد البلاد راه اي حاجة تقدر تنفعك في اي حاجه، ما تيضيعوش الناس. وان هذا ما كان. نتمنى la vidéo ما تكونش كانت ثقيلة على قلوبكم، ونتمنى تكون هاد la vidéo عجباتكم عاوتاني. ما تنساش like، partage، commentaire زوين. اي موضوع بغيتو نهضروا عليه خليه لي في commentaire. ان شاء الله ما يكون على خير. تهلاو لي في راسكم، في امان الله وحفظه.